رايحين شايلين النبلة، راجعين رافعين رايات النصر، نازلين حاسين بعهد الله، نازلين واخدين حياتنا المصر. باسمك يا بلدي عرفنا يا بلدي، بجيشك وشعبك رد التحدي. باسمك يا بلدي عرفنا يا بلدي، بجيشك وشعبك رد التحدي. أرضك وزمانك شمسك وقمرك، شارك ونغمك بنيلك وهرمك، بدمي أماني وصدق الأعادي، وأهدي بروحي عيونك يا مصر. شايلين النبلة، راجعين رافعين رايات النصر، نازلين حاسين بعهد الله، نازلين واخدين حياتنا المصر. بنسلك وطرك صبرك وطارك، وتحوي حنانك وبنت شهادك، هتسجل نشيدك تاريخك يا مصر. أنا بس طبعا احنا في اجواء مليئه بالعواطف، بس احنا معانا اليوم باحث مهم في تاريخ مصر القديمه، وهو المهندس اسماعيل السعداوي، اللي هيقدم لنا رؤيته للجيش المصري في مصر القديمه. هو طبعا له وجهه نظر قد تكون غريبه علينا شويه، ولكنها في منتهى الاهميه، أن اللغة المصرية القديمة أقرب بشدة إلى اللغة العربية اللي إحنا بنتحدثها اليوم مما نتصور. تاريخنا مستمر منذ مطلع التاريخ حتى اليوم، واعتزازنا بتاريخنا. مصر لم تعش أبدا 3 مراحل في تاريخها. مصر عاشت مرحلة واحدة، نحن شعب واحد ممتزج عبر التاريخ، والعالم كله يحيا في إطار الفلسفة والحضارة المصرية، اللي بيدخل الكنيسة، اللي بيدخل المعبد اليهودي، اللي بيدخل الجامع. كل هذه الأديان متأثرة في تفسيراتها وغيره بالفكر المصري القديم. اسمح لي السعداوي. بسم الله. أحب أشكر الدكتور حازم وجميع المنظمين في الحفل، والسيد السفير والأستاذ مجدي إسحاق والحاضرين طبعا، ان هم اتاحوا لي الفرصه ان انا اجي من مصر عشان اقدم المحاضره ديت. والدي كان حرب 73 في قوات المهندسين الدفاع الجوي، وكان ماسك رادار، وظل الرادار بتاعه سليم الى ان انتهت المعركه. وهو من اهم العلماء اللي طوروا سلاح الصواريخ، وعملوا في الرادار كان الاساسي فيه هو خط الشفره وفك اي اشاره عليها جامد من العدو. والدكتوراه بتاعته كانت في فك الشفره، والدكتوراه بتاعته ساعدته في ان هو
يقدر يتوصل لفك رموز اللغه المصريه القديمه. قبل ما ابدا في فيديو مهم قوي عايز ابدا بيه، هو ما يتعلقش بالمحاضره بتاعتي بس هو مهم جدا وليه معنى مهم جدا. سعى الأمريكيون بأنفسهم إلى رضا عبد الناصر، فقرر هو أن يستغلهم لصالح طغيته دون أن يؤثر ذلك في مبدئه الأساس. نحن جنود حرب إذا كانت الحرب ضرورة، ونحن نستعد لها ولكل احتمالاتها. وإذا استطاع العمل السياسي في الفترة التي يكتمل فيها استعدادنا العسكري أن يصون مبادئنا وأن يحرر أراضينا وأن يستعيد حقوقنا الضائعة، فذلك شيء لا نرفضه. انا مش عايز منكم حاجه غير 10 سم في الضفه الشرقيه، وانا احل الموضوع سلمي علشان احفظ دماء ولادي. أيها الإخوة والأخوات، إن القوات المسلحة المصرية قامت بمعجزة على أي مقياس عسكري. حبيت احط الفيديو ده في الاول علشان اوضح ان الهدف الاساسي بتاعنا هو السلام، سواء من يعني الجيش المصري منذ القدم هو حامي السلام. فحرب 73 كان الغرض منها اعاده الحق وايجاد الطريق والسبيل الى اقامه سلام عادل في المنطقه. هذه المناسبة الهامة، أحب أن أقول كلمة قبل ما أبدأ المحاضرة بتاعتي. هذه المناسبة الهامة جدا في ال40 السنة على شهدائنا في حرب أكتوبر الأحياء عند ربهم يرزقون. أتحدث عن مصر الأمن ومصر السلام، مصر الخير والحب والمودة، ومصر العلم والإيمان والأمن. يجب أن نتذكر هدف المعركة وحرب أكتوبر المجيد، فنحن لا نفتخر أبدا بأي حرب، ولكننا نعتز بتحقيق هدفنا في الحق والعدل والسلام الذي لم يكن ليتحقق لولا الحرب بعد عند وغرور المعتدي وعدم التزام مقررات مجلس الامن 242 و194 و273 وفقدنا كل وجميع السبل المتاحه لنا معه. فالحرب فرضت وكل جندي مصري كان أو لم يكن هو في النهاية أخ لنا في الإنسانية والحياة التي هي أكبر النعم. نحن في الأول والآخر أخوة من أبناء آدم، وخلقنا الله الواحد وعلمنا أن التعايش بيننا لا يكون إلا بالسلام، ولن نحيا حياة كريمة إلا بالسلام. ومهما تغير اسم الدين فالجوهر الأساسي واحد، وهو أن نحيا بالسلام ونحيا مسالمين. ومن أقوال غاندي: ليس هناك طريقا للسلام، بل السلام هو الطريق. ونجد في أعمال الرسل رسالة بولس إلى أهل كورنثوس: عيشوا بالسلام والله المحبة والسلام سيكون معكم. ومن رسالة بطرس: من أراد أن يحب الحياة ويرى أياما صالحة فليكفف لسانه عن الشر وشفتيه عن أن تتكلم بالمكر، ليعرض عن الشر ويصنع الخير، ليطلب السلام ويجد في أثره. ومهم قوي كلمة ويجد في أثره. وفي سفر إشعياء
ويكون صنع العدل سلاما وعمل العدل سكونا وطمأنينة إلى الأبد. فالعدل هو السلام، والسلام لا يكون إلا بالعدل. وهو في سفر المزامير: إني أنصت لما يتكلم به الله لأنه يتكلم بالسلام لأتقيائه فلا يرجعن إلى الحماقة. وفي سورة المائدة الله يقول: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى الصراط المستقيم. وفي سورة الفرقان: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ما يحدث حولنا من صراعات في المنطقة ليس ببعيد عننا، بل إنه يحدث في أراضينا بالفعل. فجيشنا العريق يحارب بدراوة في أرض سيناء المقدسة ليطهرها من التعصب والعدوان، والسبب فيما يحدث هناك هو أننا تركنا تلك الأرض بعد السلام بلا تنمية، وحشرنا نفسنا في نفس الحدود القديمة، والأرض الغنية بلا عمار تثير الأطماع، والكثافة السكانية تخلق التطرف والصراعات. وأخطر تلك الصراعات هو الصراع الديني الذي دمر بلدان شقيقة منها بلدان مع حدودنا وفي عمقنا الاستراتيجي. وعلينا جميعا أن ننبذ كل الاختلافات ونعود لأمنا مصر وما تركه لنا أجدادنا على مدار أكثر من 10,000 سنة من علم وكتاب وذكر داخل الأهرامات وعلى جدران المعابد وفي قبورهم وأدواتهم وملابسهم ومعابدهم ومكتباتهم، وهو نفسه ما يتعلمه الأطفال والكبار في الكتاب منذ آلاف السنين وإلى الآن في النجوع وقرى الريف والمدن. علينا أن ندرس ونفهم ونستوعب ونتعايش ونحيا بسلام. ولأن السلام يحتاج إلى قوة كان لابد لمصر من جيش قوي يحمي الناس من أنفسهم ويردهم إلى الصواب بإذن الله إن أخطأوا. من كلمات السادات في حرب 6 أكتوبر قال: إننا لم نحارب لكي نعتدي على أرض غيرنا، وإنما حاربنا ونحارب وسوف نواصل الحرب لهدفين اثنين: أولهما استعادة أراضينا المحتلة بعد سنة 67، الثاني إيجاد السبل لاستعادة واحتراق الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني. وإن كان بعض الدول استوعبت الهدف الأولاني فهي لم تستوعب الهدف الثاني، واللي شفناه في الفيديو اللي عبد الناصر اتكلم عنه واللي السادات نفذه، وهو إن إحنا بنحارب لحد ما نجد السبيل سواء بالسياسة أو بأي أسلوب آخر إن إحنا نسترجع الحق ونسترجع الأرض. عن السلام قال السادات أيضا: كل ذلك عن الحرب، والآن ماذا عن السلام؟ عندما نتحدث عن السلام فلابد لنا أن نتذكر ولا ننسى، كما لابد لغيرنا ألا يتناسى حقيقة الأسباب التي من أجلها كانت حربنا. إننا حاربنا من أجل السلام، حاربنا من أجل السلام الوحيد الذي يستحق وصف السلام، وهو السلام القائم على العدل. إن عدونا يتحدث أحيانا عن السلام، ولكن شتان ما بين السلام العدوان وسلام العدل. السلام لا يفرض، وسلام الأمر الواقع لا يقوم ولا يدوم. السلام بالعدل وحده. هقدم لكم برزنتيشن بتبين التاريخ المصري القديم وبناء الجيش فيه. العربة الحربية دي أو العائلة الحربية دي من أهم الأسلحة التي ساعدت المصري القديم في تحقيق انتصارات كبيرة جدا ومهمة جدا في التاريخ المصري. ده كان شعار مصر زمان، حورس أو الصقر، والعلم بتاعنا في فترة الحرب بتاعت 73 كان الصقر هو اللي موجود على العلم وليس النسر. الصقر ما عندوش جفون، فهو يعني عينين طبعا فاتحه طول الوقت وبيشوف كويس جدا، بيحرك عالي جدا، لا ياكل الميت ابدا ولا ياكل اي شيء اعتاد عليه حيوان اخر، بيصطاد فريسته بنفسه. فالصقر كان اقرب بكتير من النسر في الحياه، يعني وان احنا نتعلم منه في الحياه. دي طوائف الشعب المختلفه في مصر. ده على فكره الصوره دي صوره واحد فعلا شايل شنطه، والصوره دي موجوده فعلا، الشنطه دي قديمه جدا. الفن والعلم والعمل والايمان وطبعا القوه. كده مراحل التاريخ المصري القديم.
بس العربي تقريبا على اللابتوب ده مش متسطب، فهو عودة ما قبل الطوفان ما قبل طوفان نوح، وبعدين فترة بناء السفن في مصر واستمرت حوالي 2000 عام. مش حاجة في البرزنتيشن. عهود ما قبل الأسرات المصرية واستمرت حوالي 2000 عام. رابعا عصور بناء الأهرامات. خامسا عهود الاستقرار الزراعي والصناعي والديني في مصر. سادسا عودة الانفتاح المصري والاتصال بالدول الأخرى والحضارات المعاصرة والاحتكاك بها والدخول في صراعات وحروب معها. سابعا عهود تعرض مصر لغزوات متتالية شرسة واستمرت تلك الحقبة منذ حوالي 1000 قبل الميلاد وحتى خروج الانجليز من مصر نهائيا عام 56 بعد الغزو الثلاثي لمصر. يعني واضح الفترة احنا قعدنا قد ايه فترة؟ مش احنا اللي بنحكم نفسنا بنفسنا. مهام الجيش المقدسة ايه هي؟ الحفاظ على السلم والامان، الدفاع عن الحياة، الدفاع عن الامانة، التأمين، ردع الحاقدين والمعتدين والتصدي لاي تهديد، دعم السياسات والاهداف التي تخدم الوطن والناس والشعوب، التدخل الفوري اثناء الكوارث في الوطن ومساعدة الدول الاخرى حسب الامكانية، والدعم الاقتصادي. العقيدة، العلم، الايمان، القوة، الوفاء، الانتماء والاخلاص. دي خريطة قديمة بتبين اتصال مصر بقارة آسيا، وموجود في الناتشورال هيستوري ميوزيوم في أمريكا إن أول هجرة حدثت في العالم في التاريخ كانت من مصر في البداية، وذهبت الهجرة دي أو ذهب أول إنسان خارج الحدود المصرية أو خارج حدود وادي النيل إلى آسيا، ومنها انتشر الإنسان في العالم كله. وأنا عامل خطين هنا، في خط دي منطقة مهمة جدا في مصر، مدينة اسمها قفط، ودي أقصر نقطة ما بين وادي النيل والبحر الأحمر، بتؤدي الناحية الثانية على القصير، فيها طريق قديم جدا من المصريين القدماء كانوا عاملينه، وكان طريق مائي اسمه طريق الحمامات أو وادي الحمامات، وكان طبعا دي لسهولة مشي المراكب فيه. فالهجرة كانت بتتم من النقطة دي النقطة الأولى، والنقطة الثانية كانت بتتم من توكر في جنوب السودان، وده الدليل إن الملك نجمر ما حدش بيقدر ولا حاجة، هي مصر كانت دولة واحدة منذ فجر التاريخ. ميناء توكر ده اللي هو احنا النهارده لحد يعني في عصرنا الحالي واحنا بنتكلم ونشوفها في الافلام، لما حد بيحاول يلف ويدور بيا في الكلام او في المواضيع بقول له ايه؟ ما تاخدنيش في توكر. اشمعنى ليه بنقول ما تاخدنيش في توكر؟ لان توكر دي كانت اخر نقطه في الحدود المصريه الصالحه على البحر انها تخلينا اخد مركب واروح اليها وامشي في البحر الاحمر عبر الناحيه الثانيه. وكان ده المكان اللي كانوا المصريين بينفوا منه المجرمين. مصر كانت تعتبر جنة، فكان العقاب أشد العقاب ليهم أقصر من السجن النفي. فكان بيروح عند توكر ويفي في آخر الدنيا، بالنسبة له دي آخر الدنيا، عشان كده احنا لحد النهارده بنقول إيه؟ ما تاخدنيش في توكر. دي تاني أقرب نقطة من نهر النيل للبحر الأحمر غير بعض البلاد. العلم، عشان ابني جيش لازم يكون عندي علم جيد جدا وعلم واسع، وزي ما انتم شايفين المدارس المصريه القديمه منذ الازل قاعدين وبينقلوا وبيكتبوا. والصوره دي بتبين الحرص على نقل العلم. الفرق ما بين الاثنين دول ان واحد فاتح بيقرا والتاني برضه بيقرا. السلايد اللي جايه ديت ده بيكتب، هنلاقي ان هنا ده ماسك القلم بيكتب، وهنا فاتح اللوحه او الصحف وبيقرا منها. الرياضيات في مصر القديمه والعلم، المخطوطات ديت فيها دراسه لبناء الهرم وحساب المثلثات والجبر والهندسه. الفلك، واللي تحت دي مسطره موجوده في اللوحه، دي صوره من مسطره موجوده في اللوحه. بعد العلم عشان يبقى عندي جيش قوي لازم يكون عندي الايمان. وفي كلمه برضو السادات في اول خطاب له بعد العبور والنصر 16 اكتوبر بيقول: واهم من ذلك كله، اهم من الجهد والتضحيات والوعي، فان الشعب احتفظ بالايمان غير محدود، وكان ذلك هو الخط الفاصل بين النكسه والهزيمه.
فالتماسك في ضمائر الدول وزعزعه الايمان هي اللي بتخلق الصراع كالذي يحدث في سيناء الان. دي صوره المصريين القدماء. طبعا لازم نبقى كل الناس ايد واحده علشان نقدر ننتصر. لو الجبهه الداخليه ما كانتش ايد واحده عمر ما يبقى فيه نصر. تاني حاجه بعد العلم والايمان الاقتصاد، الزراعه والبناء والصناعه. لازم يبقى عندي مصانع حربيه، لازم يبقى عندي زراعه، لازم يبقى عندي اقتصاد قوي. ده طبعا خير مصر. الطيور والزرع والعليمين تحت خالص دي شبكه فيها سمك. الزراعه ده دول قاعدين بيدونوا المحاصيل. المنشار اهو اول منشار في التاريخ. البناء، مصنع المراكب مصريه قديمه، مصنع العجلات الحربيه بيصنعوا العجله الحربيه. وطبعا الناس لها اغراض كتير في تزوير التاريخ بيقول ان احنا العجله الحربيه دي دخلت مع الهكسوس واحنا ما كناش نعرف عنها حاجه، بالرغم ان احنا انتصرنا على الهكسوس بالعجله الحربيه. وانا بستغرب ازاي انتصرنا عليهم بالعجله الحربيه وهم كانوا محتلينا وسابونا نصنع العجله ونطورها بحيث انها تبقى اقوى من العجله الحربيه بتاعتها. حاجه غريبه جدا. التدريب، تدريب الجنود، الفن القتال عند المصريين القدماء دي على معابد بني حسن. حاجه يعني رائعه. ده الهيلينج، الفود مساج، الادوات والاسلحه. الاسلحه كانت تصنع من البرونز ومن النحاس زي ما انتم شايفين كده. دي البلطه، وانا حطيت النوعين دول عشان فيهم علامتين مهمين جدا. علامه واحد ماسك واحد من راسه وهي نفس العلامه اللي احنا فاكرينها المنمر او الملك امين او مينا، والعلامه الاخرى هي علامه الحصان او رباط الخيل. القوس كان من اهم الاسلحه المصريه اللي ساعدت المصريين في انتصارهم. وده واحد كان بيقارن ما بين القوس المصري وما بين اقواس الحضارات الاخرى، وواضح جدا ان القوس المصري عندنا القوس المصري مهم جدا. وهنلاقي في المؤخره بتاعته اللي هو الريش بالشكل دوت، وده اللي ساعد في بناء الطيارات اللي احنا النهارده بنطير رايحين جايين بيها، لان الديل مهم جدا في ان هو يدي سرعه وطيران واختراق. فالاختراع ان اعمل المؤخره بهذا الشكل كان اختراع مصري قديم وساعد في صناعه الطيران في العصر الحاضر. بوريكم برضو الاسهم المصريه القديمه والفكره بتاعت الاسهم. المشاة دي علامه المشاة. عندي علامتين. اللغه المصريه القديمه كانت عباره عن متاني مركبات ثنائيه كل شكل عباره عن منطوق صوتي من حرفين. ده اللي فشل شامبليون طبعا ليه اشياء كويسه جدا وتوصل حاجات كتير، لكن في حاجات ما قدرش توصلها لان هو كان بيعتمد على التخمين. لكن العلامتين دول العلامه اللي فوق دي المركب الصوتي بتاعها في النطق شي، والمركب الصوتي للعلامه اللي تحت سي. فدي جايه من يمشي ودي جايه من يسير.
وفي حاجه عندنا في مصر احنا الوحيدين اللي بنقولها، لما انا بقول شي حا، جت منين كلمه شي حا دي؟ مصريه قديمه دي. شي اختزال، امشي، وحا اختزال، يبقى انا لما اقول شي حا امشي يا حمار، مش كده؟ اللغه المصريه القديمه كانت لغه عبقريه بيعتمدوا على الالتزام في كل شيء. زي مثلا الاله رع، لا يوجد شيء في مصر اسمه اله رع. احنا عندنا في الباسبور ما بيكتبوش جمهوريه مصر العربيه، بيكتبوا جيم ميم عين. هل ده معناته ان انا بعد 1000 سنه هقول ان البلد دي كانت اسمها جامعه؟ مش معقول. لو انا ما عرفتش اقرا هقول كده، او ما عرفتش السيستم اللي كان ماشي بيه. لو النهارده احنا بنيجي نكتب يونايتد كينجدم بنكتب يو كي، العالم كله عارف يعني يو كي. يو اس او يو اس اي، العالم كله عارف يو اس اي. رع كانت اختزال لرب العالمين. فالمصريين القدماء كانوا بيختزلوا الكلمات، لان عشان ينقش على الحضر الكلام المهم المصريين القدماء كان لازم يختزل. واحنا لحد النهارده احنا بنختزل. في الانجلش في اختزال، في اللغات كتير في اختزال. يعني كلمه مارشدال دي ما هي جايه من مارش داريان. انا لما بقول شفت عربيه زي عربيتي، مفيش حاجه اسمها زي في العرب. كلمه زي دي اختزال لكلمه عربيه، الكلمه هي يوازي او توازي. لحد النهارده لما حد بيغلط في مصر بنقول له بس. مفيش حاجه اسمها بس في العرب. هي بس دي اختزال. هم قالوا طبعا الاله اسمه الاله بس، اله الهلس والمسخره، وكان طالع في الفيلم بتاع عادل امام. فاكرينه ده؟ شكله عامل ازاي؟ فاكرين شكله عامل ازاي؟ ده كان رمز الكلمه كامله وهي كلمه ابليس. بس المنطوق الصوتي بتاعها لما اجي اقراها هم ما بيكتبوش ابليس كامله، بيكتبوا بس او بس. عشان كده لما حد بيغلط بنقول له بس انت عملت عمل من عمل ابليس. كتيبه مصريه اهي. المشاة. كلمه مارش او مارشيه بالفرنساوي ما هي عباره عن يمر، مار وماشي. مار وماشي جت منها كلمه مارش. الكلمات اللي موجوده في الانجليش وفي الفرنسي اللي بتترجم من العربي فوق الوصف، مش بس الانجليش والفرنساوي، اليوناني والعبري وحتى الصيني والياباني. الكتابه الصينيه واليابانيه باعتراف الصينيين نفسهم هي مأخوذة من الهيراتيق المصري القديم، ولو مسكنا مردجة هيراتيقية ومسكنا كلام صيني مكتوب هنلاقي تشابه فظيع، والعبري كمان لو حطيناه هنلاقي تشابه ما بينهم فظيع. الخيول والمركبات والعربات الحربية، زي ما قلنا مصنع عربات الخيل، ودايما بيأكدوا في الرسومات بتاعتهم في الخيل على الرباط ان هو عريض، لازم يوضحوه في الصورة. بصوا حضرتكم الحبل عامل ازاي هنا؟ ده الغرض يعني. وهنا عشان يبينوا الرابط، دي الاشياء اللي بتضع على الحصان وعلى العجله الحربيه عشان يدخلوا الرابط بقى. ده من معبد توت عنخ امون، الكوبي بتاعه كان في برلين، انا واخد الصوره دي بنفسي. والعلامه اللي على بدايه المركب دي يعني مهمه جدا. دي غزو من احدى الغزوات قادش. هنشوف كميه الخيول اللي هنا والعربات اللي متجهه نحو العدو. العلامه اللي هنا دي واللي كانت بتتحط على العربات المصريه القديمه دي علامه مهمه جدا، علامه الاسد الجالس على الارض. هي نفس الكالسه او مش نفس الكالسه بس نفس البطن بتبقى لابسه الارض زي ما بقول، لان العلامه دي في اللغه المصريه القديمه هي عباره عن حرفين، الراء والباء مع بعض، رب. فهو لما عايز يقول رباط الخيل مثلا فيحط العلامه دي عشان ترمز لرباط الخيل. عايز يقول ان دي العربه، كلمه عربه العربه الحربيه فيها راء وباء فيحط راء وباء. وهي عربه حربيه، كلمه حربيه فيها راء وباء، فكان مهم ان هو يحط الاسد دوت في كذا مكان في العربه، مره من الناحيه دي ومن الناحيه الثانيه لتكرار الراء والباء في العربه الحربيه. السفن والمراكب، مصر أول مكان في العالم تم فيه تصنيع المراكب والسفن.
وكنا متقدمين جدا في صناعتها، وصدرنا صناعه السفن ومراكب للعالم كله، وطفنا العالم كله وبقى لينا وجود في كل قاره في العالم زمان قديما بسبب هذه المراكب والسفن. ومصر كانت اهميتها الاستراتيجيه هو نهر النيل اللي بيوصل من البحر المتوسط لقاره افريقيا كلها، ومن البحر المتوسط للبحر الاحمر عن طريق وادي النيل والقنوات اللي كانت منه، وكانت المراكب هي اسرع وسيله مواصلات في العالم. فهو نهر النيل دوت ان مصر في قلب العالم، كان مهم جدا ان هي تبقى يعني ليها جيش يحمي الماء او الموارد اللي فيها، وكان طبعا بقيه الشعوب عايزه تحتل مصر عشان تحتل التجاره والصناعه وكل شيء. دي مركب، يعني عشان نعمل مركب زي دي محتاجين قد ايه دراسه هندسه او دراسه هندسيه عشان نصنعها. ده صوره لمصنع المراكب. هنلاقي ان في واحد هنا واقف اهو بيدق، في جنب واحد ثاني بس مش باين، اهو اتنين فوق في جنب بعض بيصنعوا. الصوره اللي فوق دي من قاده، دي من عصور ما قبل التاريخ، وفيها صور لمراكب، وعندنا في مصر الصوره دي. والصوره اللي تحت دي الصنادل اللي كانوا المصريين القدماء بيعيشوا فيها. المصريين القدماء ما كانوش بيبنوا بيوت زي ما احنا بنبني النهارده كده، كانوا معظمهم بيعيش في صنادل في نهر النيل. يجي الطوفان او الفيضان المركب تطلع. الفيضان يخلص المركب تنزل، محدش بيموت، محدش بيتاثر، محدش بيغرق. بعد موسم الفيضان بيبداوا يزرعوا ويحصدوا ويبداوا الحياه على الارض. وكل واحد حسب ساعته بيحط في المركب بتاعته الماشيه بتاعته، او بيحط الاكل بتاعه والخزين بتاعه. دي أول برمائية في التاريخ. مصر صنعت أول برمائية في التاريخ. مركب بتعوم في البحر، تطلع من البحر تاخدها الأحصنة تاخدها وتروح بيها لمكان تاني للنقل من مكان لآخر لو في أرض فيها يابس أو شيء، أو لو محتاجها إصلاح. صورة رائعة مش كده؟ ده تاريخ المعارك يعني المصرية القديمة، ممكن تلاقوها على النت عشان الوقت. دول الصورتين مهمين جدا. دي صوره من على معبد في الاقصر، وشايفين هنا في مركب تحت اهيت والقوس قادش. معركه المراكب، معركه من المراكب ايضا والاقواس. بعد كده الانتصار والرغم. هنشوف العلامه اللي على اليمين ديت واحد ماسك السيف او الحربه اللي هو الانذار او التحذير، وده واحد ماسك العدو بايده. نفس الصوره اللي هي قرارات زمان. نفس الصوره على معبد اخر. نفس الصوره على معبد اخر. انا بس عايز اقول لكم ان الراجل دوت اللي واقف على الشمال ده اللي هو النظر او الانذار يعني. في علامه في اللغه المصريه القديمه هيروغليفيه اسمها خذ، اللي هي الخاء والدال مع بعض. فهو بيعمل الرسمه دي كده، وصفها محتاج محاضره كامله. دول الاسرى او المعتدين. كان المصريين القدماء على الشبشب بيرسم العدو بتاعنا، كان دايما يرسموا شكله يا اما من الجنوب، لان هو بيبقى جاي من افريقيا او من اسيا. طبعا الجنوب كان اول خط دفاع لنا في الجنوب هو النوبه والنوبيين، وكلمه نوبه دي جت يعني لفظ النوبه ده جاء لان النوبيين او الجيش المصري في الجنوب كان لا ينام، وكان لازم يتناوب 24 ساعه، لان الهجمات اللي كانت بتيجي من الجنوب كانت هجمات في منتهى الشراسه. ديت بتبقى محطوطه قدام كرسي، ببقى قاعد انا على الكرسي ودايس عليها للقوه يعني. دي العصايه بتاعت الامراء والملوك في مصر، كان بيبقى عليها في اليد بتاعتها الاعداء، لان انا قابل عليهم يعني مش بقابل. ده جدول حربي مصري قديم مهم جدا، ترجمه اسامه السعداوي. النص بيشير الى وجود جدول بياني يوضح عدد الكتائب في الجيش المصري وانواعها، ولا يوجد اشاره للتاريخ الزمني. انا عايز اقول كلمتين موجودين النهارده في الجيش وهم من ايام المصريين القدماء. كلمه زي مخالي شلف.
ايه مخالي شن؟ كلمة شن دي مركب ثنائي صوتي مصري قديم اختزال لكلمة شين. للخلف در. ايه للخلف در؟ الخلف در يعني دوران للخلف. فانا بختزل كلمة دوران بكلمة در. جاب منها الفرنساوي دور. طب لو شفنا هنا في الجدول دوت هلاقي هنا اول صف فيه علامه وبعدين تاني صف متقسم لعواميد، كل عمود بيشير لحاجه. تاني صف هنا هو فيه كتابات وبقيه الاعمده كلها ارقام. ده جدول حربي بيتكلم على اعداد الجنود، فهنلاقي هنا الصف الاول نرى تعبيرين من اليمين لليسار يترجم الاول الى المقاتلين، التعبير الثاني يترجم الى القوه الكليه. وفي 6 اعمده، اول واحد مش واضح اللي احنا شايفينه اللي عليه في الباشا ده مش واضح. ثاني واحد يترجم الى فصائل القتال. الصف الثالث يترجم لوحدات الاسطول البحري ويترجم لوحدات القتال البحريه. الرابع يترجم لسلاح الفرسان. والخامس الى الفرسان والسادس الى الفرسان. مجموع القوه هو 450. قوات الصاعقه هنلاقيها في العمود الثاني. كلمه صاعقه دي من ايام المصريين القدماء، قوات الصاعقه دي موجوده منذ القدم. وحدات صاعقه ناريه رصيد 3. دي بعض العلامات اللي غيرها المحتلين لمصر عشان يكرهونا تاريخنا القديم. العلامه الاصليه بتقرا طبقا لترجمه الدكتور اسامه السعداوي: انقاذ عدد 380 من المساكين والمستضعفين وعدد 310 من الصابرين في الاساء من السودان. وكلمه السودان مكتوبه بصوره ابجديه كامله قراءها علماء المصريين على انها ارض الموت. القراءه اللي زورها الاعداء ان احضار 700 اسير من ارض النوبه، وده صحيح. مصر والنوبه والسودان هي كانت ارض واحده منذ القدم. ودي حدودنا زمان، شايفين الامبراطوريه بتاعتنا. دي الوفود الاجنبيه اللي جايه تتعلم في مصر. هنلاقي على الشمال الاسيويين اللي في النص الافارقه، وعلى اليمين الاوروبيين عشان كده عاملينهم جلدهم ابيض. فدول كانوا بيجوا يتعلموا هنا في مصر في وقت السلم. وهنلاقي في الصوره اللي فوق ان اول واحد فيهم مصري، هو اللي ايه؟ هم ماشيين خلفه. ده الايمان المصري. ده لو حد عايز يضربني نقلت عليكم الهرم. شكرا. شايفيني 6 فوت 4 ولا 6 بعد ما سمعت المحاضره العظيمه العريقه عن تاريخ مصر والجيش المصري بقيت الحقيقه عايز اقول ان في كل مرحله وطنيه من تاريخ مصر الفن المصري شارك بقوه وبرقي في الحركه الوطنيه. سنة 1919 وما قبلها كان في سيد درويش والنشيد الوطني المصري بلادي بلادي، كان إنتاج فنان عظيم وكاتب كبير بديع حاجة. في السبعينات في الستينات كان في عبد الحليم حافظ وكمال الطويل. في السبعينات كان في الشيخ إمام وأحمد فؤاد نجم وعدلي فخري وسمير عبد الباقي. في التسعينات في الثورة المصرية الحالية يوجد أمين فؤاد حداد وحازم شديد. أمين فؤاد حداد من سلالة وطنية عظيمة. فؤاد حداد والده شاعر عظيم جدا، هو شاعر مصر تقريبا اللي كاتب المسحراتي وآلاف الأعمال. اللي الناس ما تعرفوش من الجمهور إن فؤاد حداد اعتقل في سنين جمال عبد الناصر بالرغم من تأييده.
اعتقل كم سنة؟ 5 سنوات من 1959 ل 1964 وعذب تعذيبا شديدا، وبالرغم من هذا ظل مؤيدا لجمال عبد الناصر حتى مات، لأنه كان يرى عبد الناصر حليفا قد يخطئ. ما قالش حكم العسكر، ما قالش حكم العسكر. حازم شاهين نفس التاريخ ونفس السلالة. بلد اسكندريه اللي هم انشأوها واللي هم ما بيمثلوهاش النهارده حدث كبير في احداث الثوره المصريه باعمالها العظيمه. فشكرا ليهم لحضورهم في القاهره، وشكرا ليكم لاستماعكم. الأمسية بعنوان مصر جميلة، وبنهديها لشهداء الشعب المصري في حربهم ضد الاستعمار على مر العصور، ومن أحمد عرابي حتى انتصار أكتوبر العظيم 73، وإلى شهداء الشعب المصري من أجل التحرر على مر العصور انتهاء بثورة 25 يناير، كما الأشعار والألحان في الأمسية من كلمات فؤاد حداد وصلاح شاهين وأحمد فؤاد نجم وأمين حداد وأحمد حداد، والألحان الشيخ سيد درويش والشيخ إمام عيسى والشيخ سيد مكاوي والشيخ حازم شاهين. الأمسية في حدود ساعة وربع، فأرجو إن هي يعني تحصل يعني. أول كلامي سلام وتزققين الكلام، أول كلامي سلام وتزققين الكلام، أيام كحضنك أنام القلب الأبيض القلب الأبيض هنا. يا مصر يا مصر يا أمنا، واطلع في نور الأذان إذا دعا الوالدان المدرسة والميدان الإنسانية لنا الإنسانية لنا الإنسانية اصحى يا نايم وحد الدايم، وقول نويت بكرة نحييت، الشهر صايم والفجر قايم. اصحى يا نايم وحد الرزاق، رمضان كريم. بسحراتي صوتي يشبه شهيد، بيرد للدنيا في كل سحور. بسحراتي صوتي يشبه شهيد، بيرد للدنيا في كل سحور. منقراتي من قريب لبعيد، أنا ماشي عاشق في الوطن مسحور. ومعدي 6 سنين و6 بخور، وبغني يا ولاد العرب يا ولاد، أجمل ما في الدنيا شجر وبلاد، وأجمل الأيام وأجمل النور. إيه أجمل الأشجار؟
أقول النخيل من حد سينا يطل فوق النيل، دراعات ولادنا لما هدوا السور. الله أكبر يا هتاف الجيش، أجمل علم في الدنيا صقر قريش، وأجمل الخيالة جيش منصور. أجمل ما في الدنيا أكتوبر اللي انتقم ليونيا، وبدر من بدر وتمام الدور. أرضك يا سينا لما تكتب كتاب العاشق المصري اللي عمره ما تاب. وأما أجمل كلمة كلمة عقوق. النشر طبق والدق على طبل ناس كانوا قبلي قالوا في الأمثال الرجل الدب مطرح ما تحب. وأنا صنعتي بسحراتي في البلد جوال، حبيت ودبيت كما العاشق ليالي طوال. وكل شبر وحتة من بلد، حتة من جبل، حتة من موال. يا جنة العرقانين والشمس وردية، والخلق وردية تدخل بعد وردية على الجسر. كل الحبايب والمعدية وأمنا بين إيديها كلنا هدية. قالت آمنت بشهيد كان يحكي في حكمة، آمنت بالله وبدموع اللي راح تجري على رمل أطيب من الزرعة المندية. اصحى يا نايم وحر دايم، سعي بالصوم خير من النوم، الليالي سبحة نجومها سبحة. اصحى يا نايم يا نايم اصحى وحر الرزاق. دول أمين ودول أمين، دول عساكر مصريين. دول أمين ودول أمين، دول أولاد الفلاحين. دول أمين ودول أمين، دول عساكر. دول أمين ودول أمين، دول أولاد الفلاحين. دول الورد الحر البلدي، الحر البلدي. اصحى يفتح اصحى يا بلدي، اصحى يا بلدي. دول الورد الحر البلدي، الحر البلدي. اصحى يفتح اصحى يا بلدي، اصحى يا بلدي. دول خلاصة مصر يا ولدي، دول عيون كل المصريين. دول أمين ودول أمين، دول زي الهلال اللي فوق مبنى بنوها عبيد، وزي باقي العبيد بجري على عيالي، بجري وخطوي وقيد من تقل احمالي. محنية أمتي وهمتي كأن فيها حديد، وعناية رمل العريش فيها وملح رشيد، لكني بفتحها زي اللي اتولدت جديد على اسم مصر. مصر الثلاث أحرف الساكنة اللي شحنة ضجيج. مصر الثلاث أحرف الساكنة اللي شحنة ضجيج، زوم الهوى وطقش موج البحر لما يهيج، وعجيج حوافر خيول
بتجر زهروطة، حزمة نغم صعب داخلة مسامعي مقروطة، في مسامي مضغوطة مع دمي لها تعريك، درع وأنوات سقت من جسمي كل نسيج، وجميع خيوط النسيج. القمح ليه اسمه قمح؟ اليوم وأمس وغد، ومصر يحرم عليها والجدال يشتد على اسم مصر. ولما زماني رماني عليل نسيت كل شيء عن حبيبي الجميل، لكن هو أبدا أنا ما نسيتوش. نسيت مشيته وصوته كان شكله إيه، ورسمة شفايفه ولمسة إيديه. نسيت نظراته، نسيت لون عينيه، رؤوس الحواجب وسهم الرموش، لكن هو أبدا أنا ما نسيتوش. نسيت اسمه وحكايته وعرفته فين، وعشنا سوا العمر ولا يومين، وكان من البشر ولا طير بجناحين. نسيت حتى كان له وجود أو ملوش، لكن هو أبدا أنا ما نسيتوش. قطعوا الأغاني وطارت نشرة الأخبار، دارت على كل دار في الكوكب الدوار. يا حاضرين اعلموا الغايبين بأنه في مصر اتغير الاسم منذ الآن فأصبح مصر. ضحك التاريخ ضحكته المشهور بها وانذار، ودخل مناقشة مع الجغرافيا عما صار. هل نعترف بالبيان اللي أذيع العصر أن ننتظر مصر تطرد إسرائيل بالقصر، وساعتها تحصل بكل جدارة يوم النصر على اسم مصر؟ على اسم مصر التاريخ يقدر يقول ما شاء. أنا مصر عندي أحب وأجمل الأشياء، بحبها وهي ملكة الأرض شرق وغرب، بحبها وهي مرمية جريح الحرب، بحبها بعنف وبرقة وعلى استحياء، واكرهها والعن أبوها بعشق زي الذات، واسيبها واطفش في ضرب وتبقى هي في ضرب، وتلتفت تلتقيني جنبها الكرب، والنبض ينفض عروقي بألف نغمة وضرب على اسم مصر. مصر النسيم في الليالي وبياعين الفل، ومراية بهتانة على الأهل أزورها وطل، ألقى النديم طل من مطرح ما أنا طليت، والقاها برواز معلق عندنا في البيت، فيه القمر مصطفى كامل حبيب الكل، المصري باشا بشواربه اللي ما عرفوا الذل، ومصر فوق في البرندة واسمها جولييت. ولما جيت بعد روميو بربع قرن بكيت، ومسحت دمعي بكمي، ومن ساعتها وعيت على اسم مصر. مصر سمك فستقي وعصافير عدية، والقلة مملية على الشباك مندية، والجد قاعد مربع يقرا في الجورنال، الكاتب المصري ذاته مندمج في مقال، ومصر قدامه أكتر كلمة مقرية قريتها من قبل ما أكتب اسمي بإيديا، ورسمتها بالخيال على أبدع الأشكال، ونزلت أيام صبايا صفت كل مجال زي المنادي، وفؤادي يرتجف بجلال على اسم مصر. خليك فاكر مصر جميلة، كان على راسها ولفت راسي شمس العصر مع البلاصي، كان على راسها ولفت راسي شمس العصر مع البلاصي، اخلص هيزود اخلاصي، مصر جميلة خليك فاكر مصر
مصر جميلة خليك فاكر مصر جميلة شفت الحلو عطف والأغاني من بحر المواويل والأغاني شفت الحلو عطف والأغاني من بحر المواويل والأغاني ولا حدش من باله الأغاني مصر جميلة خليك فاكر مصر جميلة خليك فاكر مصر جميلة صانعي دقي ودقيقي عال منخوري منقي يا مبدلي ربعي ربيعي والاعتدال تراب الطبيعي يا عطارين قاصمي محبس تحت الهلال وبرضه مخلص يا نحاسين لما التجارب رمت السؤال تجديد يجاوب يا منجدين من غير تجاري ومن غير دلال بايع وشاري يا دلالين داخل حارتكم بماء زلال عين اشتركتم يا سقايين والدافي شالت لاجل العيال وقالت يا عدالين وكان حنيني ولا يزال سقفي داريني يا بنايين والف يحود والجبال يفنيها مرود يا كحالين خليك فاكر مصر جميلة خليك فاكر مصر جميلة كان اللي خلاني أعيش وأقدر ألاقي قدامي سبيل واضح شفايفي بالنيل الرحيم اتبلت وأنا ابن للصحراء المهاجرة اللي خلت الشاعر العربي يقول للناقة ميلي على دار اليتيم كل يوم أول حليبك بالحنان والحق لولاد أخويا الميت ميلي على دار اليتيم كل يوم أول حبيبك بالحنان والحق ميلي على دار اليتيم كل يوم أول حليبك بالحنان والحق لولاد أخويا الميت أنيت تراثك من أتم الخلق وعمر فرق جسمه بين القوم إيدك تكون أخشن وقلبك أرق ونعيش لبعض مقدرين الواجب مش حلوة بين الإخوات يا كلمة لأ هنموت لبعض وما نلاقيش نتعاتب مش حلوة بين الإخوات يا كلمة أنا كل ابن آدم ظن إيدك تكون أخشن وقلبك أرق ونعيش لبعض مقدرين الواجب مش حلوة بين الإخوات يا كلمة لأ حنموت لبعض وما نلاقيش نتعاتب مش حلوة بين الإخوات يا كلمة أنا
وردية اللي استشهدوا امبارح، وكل مصري في الميعاد يحضر. يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا. أخضر يا روح الشهيد ما جيتلناش من بعيد، في كل بيت النشيد صادق من القلب غنى. أخضر يا طاوي السنين إلى الصباح المبين، يا نية المؤمنين في قلبنا ولساننا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا. اخضر ملاك ولطيف دايم علينا وليف، انت اللي قمح الريف وانت اللي موعد وطننا. اخضر مع الفجر لاح من العيون السلاح، مصر الولاد الملاح ومصر جندي وبنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا. اخضر وكل الجهات متحملة في احضاننا، بعد الامل والجهاد مكتوب لجيلنا وزماننا. اخضر وكل الجهات متحملة في احضاننا، وعد الامل والجهاد مكتوب لجيلنا وزماننا. يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، والوطن واحد الوطن واحد، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، يا اخضر يا طير الجنة انت اللي تدنا دنا، والوطن واحد. الله. كان في واحد موجود في نهاية الأربعينات بداية الخمسينات اسمه يوسف حلمي. يوسف حلمي كان من مجموعة اسمها أنصار السلام. يوسف حلمي كان من مجموعة اسمها أنصار السلام. والحقيقة إن يوسف حلمي ليه دور كبير في التاريخ في إحياء الفنان العظيم سيد درويش. في الأربعينات وبداية الخمسينات، الثلاثينات والأربعينات والخمسينات كان سيد درويش يعني إيه في تغطية عن دوره مع الشعب. فيوسف حلمي أحد هؤلاء، أو يعني هو الرجل الذي أقام جمعية أصدقاء سيد درويش وأعاد إحياء سيد درويش للشعب المصري. ففي قصيدة كتبها الشاعر العظيم صلاح جاهين اسمها كلام إلى يوسف حلمي. الأستاذ يوسف حلمي أهلا عنه. لا مش من البيت، أنا بتكلم من الشارع. حلوة على رأيك، ما هو بيتنا الشارع. كنت في سهرة وراجع قلت أتكلم وهو من حظي لقيتك، مع إن تصور وأنا بنقل أرقام التليفون من نوتة لنوتة جيت عندك أمشيت ملعون قال لا ما خلاص، ومشيت سطرين والثالث شيء لا يمكن يوسف حلمي خلاص.
ورجعت كتبت الاسم ما خلصنيش. شوف الإخلاص. كانت سهرة جميلة. أيوه الشلة إياها. كانت سهرة جميلة. كانت سهرة جميلة. أيوه الشلة إياها. تسلم وتعيش. كانت وحياة النبي عايزاك. مع إن كانت وحياة النبي عايزاك. غنينا يا سيدي حاجات سيد درويش. معلش ما هو أنت برضه كنت هناك. تتملي معانا وحوالينا وبيننا. موت مين ده يا يوسف يا أبو حجاج اللي تأبيك منه؟ يعني كان خبى الشيخ سيد؟ ما هو زي الجن. ولا لحظة بيهمد ولا بيون في المسرح، في المصنع، في الغيط، في المدرسة، في السجن. ده وتر مشدود يابا. لمسوه من كام ألف سنة ولساه بيزن وكلام بيرن. رنة طويلة طويلة بتضحك وتكن من قلب ربطت النيل على قلبك، على قلبك، على قلبي، على قلب الشمس الشموسة اللي الليلة قعدت جنبي. أيوه كان فينا الليلة يا جماعة جداد. انضمت فوجة جديدة بنات وولاد. طبعا زي المعتاد صاحيين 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 صاحيين. قلنا يا سيدي فضل خيرك ما تفوقوا يا مصريين والحلوة دي قامت والسياس. قلنا بلادي بلادي. تعرف حسيت إحساس إن الشخص البلطجي ده اللي اسمه الموت عاجز قدام الناس. قلنا يا هادي يا هادي. البنت قالت لي عرفت منين الغنوات؟ قدمتك ليه وسبتك واقف وياها. سبتك واقف بتكلمها وتعلمها وترعاها. ما هو كله كلام. أنا بتكلم من الشارع والشارع فيه جامع والجامع مبني بقاله مئات من أعوام. إنما شبابيكه كلام وبيبانه كلام وعرايس أفريزه كلام وحيطانه والمعماري اللي بناه واقف قدامي وبيكلمني. بيمد لي إيده وبياخد كفيف منه. بيولع وبيضرب لي سلام. يا سلام. موت مين ده يا يوسف حلمي اللي يحوشك عني. تصلح على خير. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. صفر يا برور اربط عندك نزلني في البلد. بلا أمريكا بلا أوروبا ما في شيء أحسن من بلدي. دي المركب اللي بتجيب أحسن من اللي بتودي يا اسطى بشندي. يا وشوفنا الضرب وشوفنا الديناميت بعينينا. ربط واحد عمرك واحد احنا ورحنا وجينا يفس علينا. الغربة ياما بتوري بتخلي الصنايعي بيرضى. مطرح ما يروح المصري برضه طول عمره ذو فنون. وحياة ربنا المعبود وي ار فيري جود يا اسطى محمود قدها ودود. يا سلمى يا سلامة يا سلمى
وشدوا ما بينهم يافطة. فاكر لما العصافير كانت بتحط علينا؟ دلوقتي بيحط علينا بني ادمين. ضحك وادالها علبة عصير برتقال وخدت شفط. عملت ايه يوم الثلاث لما هجموا بالغازات؟ عادي، وانت برضك عادي، بس ده كان حته مشهد. تفتكري اننا ممكن نستشهد؟ ضحكت وقالت له قصيدة أحمد: عزيزي فلان لازم نبلغ عن جريمة، وقصيدة تميم يا شعب مصر، وقصيدة سليم عمري ما كنت أظن إني هكون أنا والأسفلت تراب، وقصيدة محمود هنفتكركم كل طلعة فجر. كان تحتيهم شجرة ورد بتكح، والندى بالي لسور الكورنيش، ورموش نوارة شايلة دموع، والبياع بينادي: يا ندى يا دموع يا ملح وعيش. وسامية وسط الجموع صوتها متحاش بس مليان هديل. هو الفجر ما جاش؟ امبارح ايه؟ بس اوعى تغيب من امبارح وتعلم منه. انا هطفي اول ما النور يطلع، عارف بس هتفضل موجود. ضحك وقال لها: يمكن اروح العب مع سلمى في الحاره. ضحكت وقالت له: بس اياك تغرق في دموع النوار. وبعد كده اشتغلوا بالاشاره. شاور لها على محمد محمود، شاورت له على القائد ابراهيم، شاور لها على جزيره الورد، شاورت له على جزيره النباتات. مسكوا في ايد بعض، خدها على النيل، غنى لها: يسعد مساك يا جميل. غنت له: شمس الاصيل. غنى لها: يا واد يا تقيل. قالت له: ده وقته. قال لها: مش فاكره الحضن اللي سرقته؟ ابتسمت وقالت له: ليه بتقول مسروق؟ غمض عينك، صدر الشمع مشقوق، والفجر هيطلع. يسعد مساك يا جميل، ياللي انت قاعد لوحدك بتبتسم للنيل. يسعد مساك يا جميل، وجنبك الحلوة غنوة وصمتها مواويل. يسعد مساك يا جميل، يا جنايني فلاح وزارع وردة فلاحة، وفي ضميرك مصر على شكل تفاحة. يسعد مساك يا جميل، يسعد مساك يا جميل. يسعد مساك يا جميل، يا كوبري قصر النيل. يسعد مساك يا جميل، يا كوبري قصر النيل. يا بياعين الفل والترمس، وشاب بيقول نكته وبيغمز. يا بياعين الفل والترمس، وشاب بيقول نكته وبيغمز. يسعد مسا البرقوق في باب اللوق، وصحن شعرية في باب الشاعرية. بحب أقوم الفجر وأدور على كلام في الضلمة بينور. يا مصر خليكي كما قلنا،
انتي اطلع برا، ده انتي أصيلة وغنوة ما تنسيناش بالمرة. خلينا نفهم بعض، عايزين نستحمل بعض، وتدفيني وادفيكي. متغرب في بلاد برا، خايف اتغرب فيكي. خافي علينا بالامر، يسعدني ساكي يا مصر، يسعدني ساكي يا جميل. بحب ابني وبنتي وبيتي ومراتي، بحب امي وابويا وجدي واخواتي، بحب موت الامام والحاوي والطراطير، واحب صوت الحمام والبط والعصافير. بحب شنطه قماش وسندوتش الفينو، واحب رص الكتب نايمه على الكومودين، واحب شكل الكليم مفقود على الكنبه، واحب ريحه الطرناي اللي في العتب، واحب ريحه البن لما البن يتحمص، واحب شكل الفشار على النار بيترقص، واحب اخر مواصله في الشتاء البيت، واحب ساعه الفطار طبليه لمتها، واحب شكل القلل مرصوصه في صينيه، واحب ضحكه امينه وخالتي فتحيه، واحب اقرا اليافط وانا راكب الاتوبيس. شارع محمد علي ومحل التوراه، دكتور محمد عطيه وترسي احمد خميس وسعد لوقا المحامي نقد واستئناف. واحب ليله السفر، ساعه السحر قمنا حطينا جوه الشنط ملاياتنا وهدومنا. واحب اسافر لشرق الدلتا بالبولمه، واحب شهدي عطيه اللي اتقتل ظلمه، واحب صوت الغنى على الطبله في الارياف، واحب اسد الهلال وهو ماسك سيف، واحب كل الجنود في حرب الاستنزاف، واحب يوم العبور بيحطموا غرليف. بحب كلمة وطن، واحب كلمة شبيبة، بحب كلمة محبة، واحب كلمة عم. راجعين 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 يا حياة، راجعين بقلب جديد، راجعين أمل بيزيد، خطر يروح لأمان، شجر يقول أناشيد. راجعين من الماضي، رايحين على المستقبل بعزمنا الماضي. الدنيا تصبح أجمل، يا حياة يا حرية، يا روح يا مصرية، يا عيش وملح وماء الناس سواسية. كلمة قلناها للدنيا تسمعنا، بلدنا معناها قلوب تجمعنا. اتجمعوا يا ناس، وانه الهوى بحماس، انه الحياة احساس، النور هيجي اكيد. اتجمعوا يا ناس واملوا الهوى بحماس، انه الحياة احساس، النور هيجي اكيد. يريد الورد البساتين، الورد يريد الشعب في الميادين. الشمس اكيد هتنور السنين، الفجر سعيد بنصر المنتصرين. الحب بريد من مصر للملايين، ومصر نشيد غناء المصريين. راجعين
سكن الهدير في أذنيه. حين خرج الشجر يبوب شوارع البلاد. وهل رأيته؟ نعم، شجرة ورد كانت تصل، الشعب يريد. شجرة كافور كانت تلهث بجانبي وتقول طول عمري عايشة في مكان وضد رايح جاي فوق النيل، أوراقي تجبر حناني على الشباب الجميل اللي بيحفر قلبه على جذعه. أنا النهاردة زي العيال بدري، زي الأمهات بدري، وصوتي طالع خفيف وهتاف وحرية. يا شعب يا مصري، أنا شجرة مصرية. شجرات الليمون والصندل والتفاح يمشين فيعطرن الجو بروائح الحرية والدفاع. شجرة البرتقال قالت قصيدة عن نهار لا يشبه ليلة، ويوم جمعة يملأ أسبوع، عن غازات مسيلة للدموع وعن دموع عنيدة، وخوف من الهزيمة ومشاعر قديمة ومشاعر جديدة، وعن واحد هو المجموع. شجرة الياسمين غنت، شجرة الفل تمنت حين سمعت النخلة ترتل ما تيسر من الآيات، وسحابة بيضاء حنت فنادى العشب أبان الذي في السماوات. ومتى عرفت الإيقاع؟ يوم عرفت أن الشهيد يسكن الجنة والشاعر يسكن القلب، واستمعت للنبض فأدركت أنه دم يركض ركضا مرتبطا بالأرض وبعيدا عنه، ويدور في أروقة مظلمة ومنيرة وشوارع وميادين خاوية وكثيرة. وانتبهت أن الدم لا يعرف لونه الأحمر إلا عند الانفجار، وأنه يسير بانسياب على إيقاع رتيب، وأنه الميلاد والغياب والعدو والحبيب والفداء، وأنه يقدم الشهداء حين يدخلون الجنة. وهل يسكن النور في عينيك؟ نعم، منذ أن نزل القمر إلى الميدان وبات معنا على الأرض وأبى أن يعود إلا برفقة عروس من الثوار على أنغام العود. وما هي الأخبار؟ سمعت أن الجمل قتل صاحبه والحصان مظلوم، فبعد أن أسر من يركبه سار إلى سرة الميدان وحمل الأطفال ودار بهم حول الحديقة الوسطى دورات بطيئة ثم سريعة فأسرع ثم طار ولف مع الروحيات والطيور من حمام ويمام وأرواح سابحة، ولوح الأطفال إلى عدسات الفضائيات بالأسطح والشرفات، ولهثت عيون الآباء والأمهات إلى أن هبط به الحصان وهو يضم الأجنحة. وعلمت بالمصادر أن مومياء في المتحف المصري تنفست بصوت مسموع وتحركت ذراعه، وأن تكبيرات العيد كانت تسمع طوال الليل في صحراء تطل على البحر في مكان بعيد، وأن الشجرة انضم للمظاهرات، وأن دماء تجري في الشوارع، وأن القمر نزل إلى الأرض، وأن النور سكن في عيون المصريين، والإيقاع سكن قلوبهم، وفي حناجرهم سكن الهدير، وأن الأساطير حقيقة في ميدان التحرير. كان شباك مفتوح حط عليه عصفور مذبوح، الأغنية وبعدين طار. كان ياما كان
المستشفى الميداني عايز يرجع للصور، ياللي بترمي عليهم نار مهما ضربت ومهما قتلت، العصافير في الهوى أحرار، دم الشهداء على الأسفلت، ياللي بترمي عليهم نار مهما ضربت ومهما قتلت، العصافير في الهوى أحرار، دم الشهداء على الأسفلت، يطرح ورد ويطرح نور، شمع ينور 6 شهور، دم الشهداء شمس المغرب، يا نايم في الليل تتقلب، ما بينفعش لا نوم ولا صبر، صوت الشهداء أذان الفجر، صوت الشهداء يقول لك اصحى، أسامينا بحبات السبحة، عد صوابعك على أسامينا، خالد أحمد نادي مينا، شهداء يغنوا وشهداء يطيروا، شهداء اعتصموا شهداء شهور، شهداء بيجوا من مسبيره ويزوروا محمد محمود، دم الشهداء شمس المغرب، يا نايم في الليل تتقلب، ما بينفعش لا نوم ولا صبر، صوت الشهداء أذان الفجر، صوت الشهداء يقول لك اصحى، أسامينا بحبات السبحة، عد صوابعك على أسامينا، خالد أحمد ماجد مينا، شهداء يغنوا وشهداء يطيروا، شهداء اعتصموا شهداء شهور، شهداء بيجوا من مسبيره ويزوروا محمد محمود، شهداء سلايسة اسكندرانية، شهداء صعيدة بحر وبدو، ثورة مصر هتفضل حية، بكرة هلالنا هيصبح بدر، شهداء سلايسة اسكندرانية، شهداء صعيدة بحر وبدو، ثورة مصر هتفضل حية، بكرة هلالنا هيصبح بدر، شمس الثورة قوية قوية وهتبعد كل الأعداء، مصر شباب طالبين حرية والحرية من الشهداء، شمس الثورة قوية قوية وهتبعد كل الأعداء، مصر شباب طالبين حرية من الشهداء، دم الشهداء مش هيروح، دم الشهداء مش هيروح، دم الشهداء، مش هيروح، اللي بترمي علينا النار مهما ضربت ومهما قتلت، العصافير في الهوى أحرار، دم الشهداء على الأسفلت، ياللي بترمي علينا النار مهما ضربت ومهما قتلت، العصافير في الهوى أحرار، دم الشهداء على الأسفلت، يطرح ورد ويطرح نور، شمع منور 6 شهور، والحرية للشهداء، الحرية للشهداء، الحرية للشهداء، الحرية. للشهداء. العب السياسة يا سياسي، لعبك هواه ضد حماسي،
لا هبقى إلا ولا هبقى فلة ولا حد فيكم يا شجعان ماسك على الثوار زلة، ولا هبقى سلفي أو إخوان وأقعد معاهم في الضلة، ولا عارضهم وعاتبهم معارضة ميعة ومملة. أنا ماشي ورا قلبي مصدق إن الأمل راح يتحقق. شايف في قلبي شمس زمان، شايف بعيني فجر الغد، طريق طويل في النور ممتد، محفور بيد شباب بجد، ثوار جمال في عمر الورد، هم اللي قاموا بالثورة لو ناسي أو عامل ناسي، وهم اللي هيتموا الثورة، وهم دول أهل الناس. هنفضل ثورانية لحد ما نوصل للحرية، هنفضل ثورانية لحد ما نوصل للحرية، هنفضل ثورانية لحد ما نوصل للحرية، هنفضل ثورانية لحد ما نوصل للحرية والعدالة الاجتماعية، ونجيب حق الشهداء أو نبقى إحنا شهداء. عمر الثورة ما هتقول من غير كرامة مش حياة. كل واحد باللي ماتوا احنا هنكمل حياته، كل واحد باللي ماتوا احنا هنكمل حياته. احلامه هي احلامنا وابتساماته وتضحياته، الشهيد ساكن في الجنة لما غنى قال لنا من غير كرامة مش حياة. يا نفس طالع ونازل، يا ونس نشيد بلادي، يا دموع ساكنة المنازل، الجموع عمال تنادي. يا نفس طالع ونازل، كل نفس وشيد بلادي، يا دموع ساكنة المنازل، الجموع عمال تنادي. يا ناس يا كريم يا أحمد يا سليمان يا حسين يا رامي يا غندور يا مهاب يا أمجد، عايشة في قلوبنا الأسامي. يا ناس يا كريم يا أحمد يا سليمان يا حسين يا رامي يا
شكرا للحضور، ونشكر الشاعر الكبير امين حداد والموسيقار حازم شاكير. كونوا استمتعتوا بحفلنا النهارده، ونتمنى هذا الحفل هيكون مقولة احتفالات ومناسبات قادمه باذن الله تنظمها اللجنه المدنيه اللجنه المصريه للدفاع عن الدوله المدنيه بانجلترا باذن الله. وشكرا لحضوركم والسلام عليكم ورحمه الله.